السلام عليكم أصدقاء القناة ومحبي كرة القدم. أقدم لكم في هذا المقطع موعد مباراة الأهلي والمصري، وذلك في إطار مباريات الدوري المصري الممتاز ضمن منافسات الجولة المؤجلة رقم 18. في البداية ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد من مواعيد المباريات العربية والعالمية. فلنبدأ. يدخل فريق النادي الأهلي المباراة وهو في المركز الثاني برصيد 66 نقطة من أصل 26 مباراة، بينما نادي المصري يدخل المباراة وهو في المركز الثالث برصيد 52 نقطة من أصل 30 مباراة. تقام المباراة يوم الجمعة الموافق 26/7/2024. تبدأ المباراة الساعة 9 مساء بتوقيت مصر والسعودية والعراق والكويت وسوريا والأردن وفلسطين واليمن، وفي تمام الساعة 10 مساء بتوقيت الإمارات وعمان، وفي تمام الساعة 8 مساء بتوقيت السودان وليبيا، وفي تمام الساعة 7 مساء بتوقيت تونس والجزائر والمغرب. تذاع المباراة على قناة ON Time Sport. وفي النهاية ما تنسوش تكتبوا لنا في التعليقات توقعاتكم بنتيجة المباراة. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.